السلام البنات الزينات، ان شاء الله راكم ملاح وصحتكم مليحه. اليوم جيت نشارك معاكم مشروع من مشاريع تاع رمضان اللي تحب تخدم ولا تحب تخدم لدارها. جبت لكم اناناسه لتزيين طاجين الحلو للحم الحلو. والبنات اذا حبيتوا تعملوا طلبيه مرحبا بكم، لانه راني نشد طلبيه تاع شهر رمضان باذن الله. راني نشد بزاف مشاريع وراح نكمل نحطوه لكم كامل. واذا حبيتوا تعملوا طلبيه تواصلوا معايا على الفيسبوك مرحبا بكم. اول حاجه البنات راح نبداو. عندي 100 غرام من اللوز يكون بودره، يعني شريته انا مرحي اللي نستعملوه للفاكهه ونستعملوه للكفته، هذاك هو اللي نخدمو به. عندي قلت لكم 100 غرام من اللوز بودره مع 80 غرام من السكر الناعم، خلطتهم ومن بعد راح نعاود نجوزهم في الاشوار غير باش يتجانسوا لي. هذا ما كان يعني تخلطوا مليح، هذه تدخل في هذه، هذا ما كان يعني ما راحش نحتاج انه نعاود نرحيهم ولا راهو اللوز بودره اصلا. راح نعاود نحطهم في غيسيبيون. الوصفه يعني تقريبا كيما اللي نخدموا به الوصفه كيما تاع الكفته، تشبه لها يعني ماشي كيف مي تشبه لها. هنا خلطتهم البنات. راح نضيف ملعقه صغيره من الجلوكوز وملعقه صغيره من المارغرين. هنا كما تعرفوا المارغرين باش تخليها طريه، والجلوكوز يعتبر حافظ ويخليها تجي معلكه. فوالا. لكن هنا البنات راح نطموها بالمزهر. انا ما نكذبش عليكم، الفاكهه ولا الكفته ولا التومه ما نحبش كامل لايمهم بالمزهر، ما نحبش ندخل لهم المزهر. شفتوا الوصفات ديالي دائما لايمهم بالشيربات ولا لايمهم بالماء المعدني. هذا ما كان مي هنايا البنات. علاش درت المزهر؟ لانه سمحوا لي هنا وليدي راهو يلعب. المزهر هنايا لانه ديجا طاجين لحلو ولا طاجين ولا الحمله حلو راح نديروه بالمزهر. درت لها بالعاني المزهر باش تتماشى معاها، باش تبان يعني ماشي كفته ولا يعني باش تماشى معاها. صدقوني البنت تجي بزاف هايله، ويعني ما شاء الله الحشو ديالها شباب والشكل تاعها شباب. تزيد النص في الطاجين ديالنا، خاصه الا كانت عندكم عرضه ولا تجي ما شاء الله. دونك هنا البنات قلت لكم 100 غرام تاع اللوز مع 80 غرام من السكر الناعم. خرجت لي 6 حبات سواسوا، يعني راح نعطي لكم مقادير تاع 6 حبات سواسوا. قلت لكم 100 غرام برك يعني تاع اللوز بودره. وهنا اللوز راهو غالي، شيتو 170. هذا المرحي بودره يعني ماشي حب. شرو هذاك المرحي واجد تاع الكفته. هنا قعدوا ضيفوا البنات غير بشويه تاع المزهر حتى نتحصلوا على العجينه تكون طريه. فوالا البنات، نغطوها بابي سيلوفان ونديروها في الثلاجه تريح لنا شويه قسما نوجدوا الحشو ديالنا. فوالا غطيتها لهنايا. البنات يعني كي ديروها ديروا بالقطره هذاك المزهر باش نقدروا يعني ماشي تجيكم جاريه، ديروها طريه وفي نفس الوقت شايده روحها باش نقدروا نشكلوها. هنا الحشو عندي البنات 70 غرام من الجوز يكون مرحي مع 35 غرام من السكر الناعم مع ملعقه صغيره من الزبده. نخلطوهم ومن بعد البنات نطموهم بالماء الزهر كيف. هنا البنات شوفوا البنات، حتى الحشو راح يدير لكم 6 حبات، يعني راني مديت لكم مقادير جد مضبوطه. قلنا 70 غرام من الجوز رحيوه. البنات من الاحسن دائما تشروا الجوز يكون هذاك لا كولور تاعو باج بيض باش يعني ما يجيكمش مر. هنا قلت لكم 70 غرام من الجوز مع 35 غرام من السكر الناعم. فوالا. ومن بعد واش نديروا البنات؟ نديروا ملعقه صغيره من الزبده ونطموهم بالماء الزهر. درتها شويه برك مطلوقه هنايا فوالا باش ما تنشفليش من بعد، ماشي مطلوقه يعني طريه. ومن بعد البنات نروحوا نوزنوا الحشو. عندي وزنته 20 غرام ودرتو في الكونجيلاتور شد لي روحو مليح. اما عجينه اللوز وزنتها 35 غرام. قلنا هنا لعجينه اللوز هنا وزناها 35 غرام، الحشو 20 غرام، وراح يعطيكم الحشو 6 حبات، وعجينه اللوز راح تعطيكم كذلك 6 حبات، يعني يعطيكم مقادير جد مضبوطه. فوالا البنات شوفوا لازم الحشو ديروه يجمد لكم كيما نديروا التومه كيما نديروا الكفته، دائما لازم يكون جامد
ونبداو نشكلوا فيها البنات، يعني نشكلوها على شكل الحبه تاع لانجاص هكا شويه، فهمتوني؟ يعني على شكل حبه تاع لانجاص هكا، غير بيدينا نطلعوا شويه من الفوق. هذا ما كان البنات. فوالا انا هنا كانت شويه نطلق لي الحشو، لانه كنت درت كامل الحبات الاولين وخليت الاخرانيه باش نفيلميها، دونك راهي انطلقت لي شويه، دونك لازم ديروهم البنات شويه يعني جامدين. هنا البنات من بعد بدت للتزيين عندي البندق حمصته وقسمته على زوج. وعندي هنايا هذاك السائل ماشي العسل، هذاك عندي كيلة تاع عسل مع كيلة تاع جلوكوز، دفيتهم شويه فوق النار ونبدا نلصق هذاك البندق ديالنا عفوا، ولصق به هاكا البنات. شوفوا نلصق هنايا ونلصق، نجوز في البندق ديالنا في الخليط تاع الجلوكوز والعسيله ونبدا نكمل. شوفوا البنات هنا راني درت الصف الاول كامل، ومن بعد الصف الثاني نبدا بين حبه بندق وحبه بندق نديرو حبه فوقها، ماشي يعني حبه فوق حبه، نو يعني بين حبه وحبه هذاك الفيد نديرو حبه نص حبه تاع البندق، راكم تشوفوا كلش واضح. فوالا البنات من الاحسن البنات البندق ديالكم تقشروه، انا قشرته لكن يقعد لاصق شويه، فهمتوني؟ شوفوا البنات هذاك اللي راهو في الجلوكوز والعسل ماشي وسخ ولا راهو القشر تاع البندق نورمالمون باين. فوالا مام يدي راهو لصق كامل. شوفوا راني كملت الحبات دياولي. بعدها البنات راح ندير نجيب هنايا البيستاش الفستق نقسمه على 2 ونبدا نغرس فيهم، نجوزو تانيك البنات في الخليط تاع العسيله والجلوكوز ونقعد نخلط عفوا ونقعد نرشق فيهم هكذا البنات. هنايا البندق شيت حوالي 30 هكا حتى 35,000 مو 35,000، والبيستاش تانيك 35,000، وهاو دار لي هاد الكميه تاع 6 حبات البنات، جاو معمرين وشارجي، يخرج لكم 6 حبات سوا البنات يجوا ما شاء الله. اما السعر تاعهم البنات راح يكون 35,000 يجوا، يعني ما زدنا فيهم يعني ربح زيادة، ادينا حقنا فقط 35,000. شوفوا تجي ما شاء الله، تجي ما شاء الله البنات الحبة، وراح نقسمها معاكم تشوفوا. والبنات نتوما كي مدوهم في الحبة في الهدايا شغل مش اسيات ما باش كيفاش نسيت واش يسموهم هادوك، راهم يتباعوا مدوا فيهم، ولا داو كميه كبيره طبعا نديروا فيهم هادوما اللي يجوا من تحت دوغي اللي نديروا فيهم لي تاختيتو، وديروهم في ان بواط، وحسبوا طبعا الباطه شحال تتباع. ومع السلامه ان شاء الله نكون خفيفه عليكم وبقاو على خير.